السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم غادي نتكلموا على واحد الحاجة اللي مهمة الصراحة، مهمة بزاف، يعني بلا بيها ما يمكنش يجي التوبوغراف والو، الا وهي الماتيريال توبوغرافيك. دونك شنو هما الادوات اللي كيستعملهم التوبوغراف في الخدمة ديالو، واشنا هي الدور ديال كل واحد فيهم. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد الفيديو. خليك معايا ما تتحرك فين. كي كنتي بروميير اني، كي كنتي دوزيام اني، كي كنتي كتبريباري كونكور، كيف ما كان هاد الفيديو غادي ينفعك بزاف. قبل ما نبدا ندوز لهاد البلاصه، الا كنتي اول مره كتشوفني او الا مازال ما اشتركتش، مرحبا بك في العائله ديالنا. كليكي على البوطونه الحمراء، راك غادي تكون ضمن العائله ديالنا، ومرحبا بك. دونك نتوكلوا على الله. بسم الله. قلنا لي ماتيريال توبوغرافيك. دونك اول حاجه كطيح لينا في بالنا فاش كنقولوا الماتيريال توبوغرافيك هي التيودوليت. ياك قلنا تيودوليت. هاد التيودوليت هي واحد لاباراي مثلا نقدروا لا موجود قبل على موجود كتكون واحد لعبه بحال هكا. بحال هكا. المهم غريب يشوفوني الفنانة غنمسحها بالجهة الشمس. تشريوها ليا كيدير الرسم. المهم قلنا تيودوليت. ياك تيودوليت. المهم كتكون على هاد الشكل هكا، كتكون عندها اللينات رقيقة مدورة بحال هكا. ياك شنو هو الدور ديالها؟ هاد التيودوليت الدور ديالها اشنو كتعطينا؟ لي زونغل اوريزونتو ياك اوريزونتو ياك او لي زونغل فيرتيكو. ياك دونك لي زونغل اوريزونتو هكا و لي زونغل فيرتيكو. ياك وممكن نامبلونتيو بها بونت او لا. ياك بونت او لا فقط. من غير هادشي ما كديروش لينا تيودوليت. ياك دونك هي واحد لاباراي. ياك اشنو فيها؟ كتعطينا لي زونغل اوريزونتو لي زونغل فيرتيكو، وكتامبلونتي لينا لي بونت ولا لي بونت، حيت فيها واحد البوطون فيه على حسب ما عقلت فيه بي و بورسونتاج بحال هكا. قلت لك شحال هادي ماشي تيودوليت. دونك في الغالب بحال هكا بيكون هذا ماشي هذا سلاش. دونك هذا هكا بي بورسونتاج. ياك مزيان. دابا نشوفو فيديو اخر كيفاش ممكن تامبلونتي اون بونت بالتيودوليت. غادي نشوف حيت ضروري كيكون بالنسبه للبروميير اني ولا للدوزيام اني. مزيان. قلنا هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هي ستاسيون توتال. ولكن قبل ما ندوزو ستاسيون توتال كاينين دي تيب انواع نتاع تيودوليت. كاينه واحده سميتها تي 16، كاينه تي 1، كاينه تي 2. هادو غادي كل وحده نبين لكم الفونكسيون ديالها. فهمتي؟ نبين لكم الفونكسيون ديال هادي شنو الفرق بين هادي وهادي. فهمتي؟ في التيودوليت. ولكن غير صبروا معايا. قلنا الماتيريال الثاني اللي هو ستاسيون توتال. مزيان. ستاسيون توتال اولا كنسميوه سميه اخرى. اما يقول لك شي واحد ستاسيون توتال، وعندك الا قال لك التاكيومتر تقول لي ما عرفتوش، حيت التاكيومتر والستاسيون توتال لا ميم بحال كي هادي ياك بحال التاكيومتر عفوا
بحال ستاسيون توتال. دونك اشنو هي الفونكسيون ديال ستاسيون توتال؟ اشنو كتعطينا؟ كتعطينا لي زونغ، نولي كنديرها هنا اش او لي زونغ اوريزونتو، وكتعاود تعطينا لي زونغ فيرتيكو وما الى ذلك. ولكن دونك انا بغيت تعطينا لي ديستونس، كتعطينا لي ديستونس ياك. دونك الى انا بغيت نجمع ما بين هادي وهادي، الا بغيت نقول ستاسيون توتال هي اش؟ هي واحد التيودوليت عندها واحد ليزون بواحد ديستومتر اولا واحد سميتو واحد ديستونس، فهمتي؟ يعني فاش كندمج ما بين لا ديستونس والتيودوليت كتعطيني ستاسيون توتال. وكاينين بزاف ديال لي فونكسيون ستاسيون توتال، ممكن ستاسيون ليبر كتكالكوليها لك ياك ديستونس اونتر بور. كيفاش ستاسيون ديستونس اونتر بور؟ كتكون مثلا ستاسيون هنايا وكتفيزي هاد بي 1 كتفيزي هاد بي 2 كتفيزيهم هكا كتعطيك هي هاد لا ديستونس كتعطيها، فهمتي؟ عاوتاني كتحسب لك هاد شارج ديال السيرفاس، ممكن تحسب لك ستاسيون توتال تحسب لك السيرفاس ياك كتامبلونتي لك كتجي لك لامبلونطاسيون. لامبلونطاسيون بالنسبه امبلونطاسيون كلاريميتري ياك وحتى التيميتري ياك. دونك ستاسيون توتال شي حاجه اللي ياك مزيان. دابا شفنا الجوج، غنشوفو حاجه اخرى واللي هي تريبلي. قبل ما نشوفو التريبلي بغيت نخليه هو نبعد حيت هو كنخدمو به في كلشي. غنجيو باش نرجعو للنيفو ياك. النيفو هاد النيفو هذا واحد لا ماشين عندها واحد الفيزي اوريزونتال، فهمتي؟ عندها واحد الفيزي اوريزونتال ياك ايكال 100 غراد ياك. كتجي واحد الفيزي اوريزونتال. اشنو كتعطينا؟ كتعطينا زد يعني لالتيتود، فهمتي؟ كتعطينا لاتيتود. ولكن هادي ميمكنش ليها تخدم بالمره ولا تعطينا هاديك لاتيتود الا ما كانت عندها واحد الريلاسيون مع واحد الماتيريال اخر ياك اللي هو لامين اللي هو لامين. اشنو هو لامين؟ هو واحد الغاز غراديوي ياك. كيف كتكون بحال هكا بحال هكا تكون هنايا، تكون مثلا هنايا 10 20 فتبقى خدام، فهمتي؟ هما تحتاجو هذيك الديكاميرا وانت كتخدم بسميتو بالسنتيم عادي. دونك علاش قلت لك انا هادي فيزي اوريزونتال؟ فاش كتجي كتستاسيوني مثلا هنايا النيفو شتي كتشوف هكا وكدير واحد لا ليكتور، عاد ديك الساعه ممكن تعطيك زد. هادشي مازال غادي نشوفوه، مازال غادي نتعمقو، مازال غير شويه الصبر. دونك قلنا لامير هي واحد الغادي غراديوي اون ديكامتر ياك، غراديوي اون ديكامتر عندها واحد لا ليزون بينها وبين النيفو شونجي. دونك الا ما كانش بدا فيهم ما يمكنش البرانسيب يتدار، ما يمكنش البرانسيب يتدار الا ما كانت لامير والنيفو خص واحد فيهم ما كاين حتى شي حاجه. مزيان قلنا غنشوفو حاجه اخرى اللي هي جي بي اس. شنو جي بي اس؟ قلنا جلوبال بوزيسيونمون
سيستم. اشنو هو البرانسيب ديال هذا؟ هو ديتيرميني اولا لوكاليزي، فهمتي؟ اولا لوكاليزي اون بوين، فهمتي؟ اون بوين فين ما كانت n'importe où dans le monde avec une grande précision. فهمتي؟ باش هادشي كله باش انه يديتيرميني ليا لا بوزيسيون ديتيرميني la position exacte d'un هو حتى هو إلا ما كانش ريسبتور ما يخدمش d'un récepteur n'importe où dans le monde avec une grande précision. Donc, un GPS, المهم ديالو هو انه يديتيرميني ليا la position géographique, la position géographique exacte d'un récepteur n'importe où dans le monde avec une grande précision. فهمتي؟ فهمتيني؟ دونك بالنسبه للناس تاع البروميير اني يقدر هذا يجيو مدارجي شويه، المهم ياخذ هي معلومه راه مازال غتحتاجها، اولا ما تخرج ستاج ولا شي حاجه، المهم خذ المعلومه غتحتاجها سي هاد العامل كاع ياك. المهم قلنا طن غنمشيو ونكتبو تري بي. شنو تري بي؟ هكا كيكونوا فيه 3 جهات الرجلين. هذا غنقول لكم واحد الحاجه، شتي إلا ما كان هذا ما خدمتيش، فهمتيني؟ ما خدمتيش ضروري. هذا هو اللي كنحطو عليه الماتيريال ديالنا، ياك؟ هو باش كنستاسيونيو، غادي نجيو للستاسيونمون مازال، دونك هو علاش كنحطو، هو علاش كنحطوه هنايا كنحطو مثلا نيفو شونتي، اولا كنحطو جي بي اس، اولا كنحطو تيودوليت، اولا كنحطو ستاسيون توتال. فهمتي؟ هو مهم وهو اللي كيخلينا نستاسيونيو لا بول ديالنا، لا بول سفيريك، هو اللي كيخلينا نسميتو نستاسيونيوها ونريكلوها بالرجلين ديالو، كنطوعو وننزلو على حساب فين كاينه لا بول. دابا نجيب لكم شي مرات شي على ستاسيونمون باش تكونوا ناضجين لهاد المسألة مزيان. قلنا عاوتاني حاولت حاجه اخرى كتحتاجها اللي هي الفيفون اولا الميدو. الميدو، السنطة، الروليت، كاع هادو سميات غادي تسمعو، تسمع السنطة، تسمع الروليت، فهمتي؟ تسمع الغيبون، فهمتي؟ كاع هادو سميات تسمعو هو الميدو، كاع فينا هو واحد. المهم الميدو هكا نعرفو داكشي كتحتاجو الا في الكوبرو ولا في لي اكزيستون ولا لا اوتور ديال لاباراي، هذاك حتى هو راه من جهه الحوايج المهمين. هذاك مانيوال، كاين واحد اوتوماتيك اللي هو الديسومير. الديسومير هذا كتجي ليه تشعلو، كتجي ليه طق طق تعطيك لا ديستونس من هنا لتما. ياه داكشي ساهل. كاينين حوايج اخرين متطورين على هادشي واللي هما سكانر 3 دي. هذا كتحطو تشد الريفيرونس ديالو تيبدا كيدور. كاين اللي كيدور واللي كيكون فيكسي وكتبدا كدور ليه هاديك هكا.
فهمتي؟ ديك لا لونيت ديالو كتبدا كتدور تيشد لك داكشي طروال، فهمتي؟ كيشد لك داكشي طروال. المهم وكاين الدرون حتى هي تيستعملوها سميتو كوم ماتيريال توبوغرافيك، فهمتي؟ دونك هادو حوايج هاربين شويه، فهمتي؟ قليل اللي كيخدم بهم، الناس تيخدموا بهم بيان سور، ولكن قليل اللي كيخدم بهم. ولكن هادشي اللي قلت لك ضروري، هاديك بدات في بالك كنت كتقرا هادشي ستاج الخدمه، وهادشي ضروري حتى هو ستاج الخدمه وكلشي، فهمتي؟ دونك الماتيريال مهم جدا، لا في التسميه ولا اش كانت لك ولا كل حاجه اش ممكن ندير بها. بحال شي واحد ممكن يجي ويقول لك ونسيت واحد الحاجه، الجالو ولا كان، اش هو الفرق بين الجالو ولا كان؟ مزيان اللي تفهم شويه ننسى شويه على بونت. قلنا الجالو هي واحد العصيه مثلا نديرها هكا، المهم كما ولات ياك هادي كنخدموها في التيودوليت. علاش كنخدموا هاد العصيه هادي؟ باش كنفيكسيو، باش كنبغيو نديرو مونغل طق حطو ديك البلاصه ما كنمدح، حيت الا مشيتي حتى شي بلاصه عريضه مثلا تخيل معايا انت فيكسيتي لهم بناء، وكاين اللي بيجي عنده فيكسي هنا ويفيكسي هنا ويفيكسي هنا، دونك معليش تكونوا بحال اما هنايا كتحطو فوق البيكي، فهمتي؟ كتحطو فوق البيكي كيجي مخير. دونك هذا جالو ياك، دونك نخدمو به مع التيودوليت. ولكن لاكان حاجه اخرى، لاكان كنخدمو بها ستاسيون توتال، حيت لاكان فيها واحد الحاجه كاينه هاجي هكا من هنا كتسمى بريزم. هاد البريزم هذا هي اللي كتخدم مع هاد التيستو ماتر اللي كاين في ستاسيون توتال، وهنايا كاين الجالو. دونك ان البريزم بلس الجالو كيسوى ليا كان ماشي. دونك قلنا الماتيريال ضروري خصك تكون عارفو، خصك تكون عارف اش كاين، ماشي شي واحد يجي يقول لك عبر لي لا ديستونس، مثلا اجي نشد لك الجالو وعبر لي لا ديستونس، فهمتي؟ وتجي عقده نعرف جا ماشي بحال ملي شي واحد عطيني لا ديستونس ستاسيون توتال بغيتي ليه دق وبتعطيه لا ديستونس، حيت كاينه اصلا هكا وكاينه هادي. اولا شي واحد الا مشى كيشد لك هنايا وبغا يشد لا ديستونس بالتيودوليت، التيودوليت ما فيهاش هذاك السيستم ديال الديستونس، وداك السيستم ديال الديستونس اللي كاين هنا كيتسمى اما الاي ام ال او لا الاو دي ام. شنو كيعنيو هادو؟ électronique mesure un instrument de mesure de longueur, de longueur, فهمتي؟ وهذا électronique distance mesure، فهمتي؟ هذه كتلقى في ستاسيون توتال فواحد البوطون مكتوب هكا، هادي ما كتكتبش كليك، ما كتكتبش هادي، هادي كسيستيم ديال سميتو ديال الديستونس. المهم قلنا هادشي خاصك ضروري تكون عارفو، كنتي بخومييغ اني كنتي دوزيام اني كنتي كتوجد الكونكورات. دونك هاد المسائل مهمه بزاف، كل حاجه ولا شنو كتلك، ومازال جايين فيديوهات اللي غادي تستافدوا منهم بالشكل الكافي اللي غادي ينفعكم من هنا لقدام لكاع الناس. بروميير اني دوزيام اني كنتي دافع توبوغرافي ليبر، اي حاجه غادي تستافد ما فيهاش مزح، غادي تستافد. دونك الله يسر لكم يا ربي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.